السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2 اللي غادي ندير فيه ان شاء الله لا كوريكسيون ديال ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال سيسيون نورمال ديال هذا العام اداء 2018 الخاص بالاستاذه نايت حدو ديال جامعه كليه الاقتصاد ابن زهر في اكادير. على بركه الله نبدا لكم الكوريكسيون ديال هذا ليكزامان. دونك هنايا لاحظوا واحد الملاحظه مهمه كتبينها: Veuillez cocher les bonnes réponses. Si aucune réponse n'est juste, cochez la case E sur l'agré. حيت دابا في لاغري في الورقه ديال الاجابه واخا هنا كتلقى ا بي سي دي ولكن ما كاينش او، ولكن الا ما كانتش اوكان ريبونس راه غادي ديروا او. مفهوم؟ دونك نبداو على بركه الله. نبداو بالاكزرسيس بالسؤال رقم واحد. السؤال رقم واحد ان واحد لا فونكسيون دو برودكسيون اللي هي ا كاس الفا ال واحد ناقص الفا. دونك هنايا واش هاد لا فونكسيون homogène par rapport fixe est une fonction homogène de degré 1. C'est prévisible, parfaitement substituable. Donc هنا نعرفوا شنو هو النوع ديال هاد لا فونكسيون دو برودكسيون. اول حاجه حنا عندنا واحد لا فونكسيون اللي كا كتساوي ا ال واحد ناقص الفا. كنعرفوا ان هاد الفونكسيون دو كوب دو كلاس الفونكسيون دو كوب دو كلاس تتكون في لوكا ديال دو بيان ديال فاكتور دو برودكسيون سبستيتيابل، ماشي بارفيتمون سبستيتيابل. دونك راه هادو سبستيتيابل. دونك هنايا كيفاش كنعرفوا لوموجينيتي؟ باش نعرفوا لوموجينيتي توجور كنشدو الفا زائد هاد الاس اللي فوق ال، الاس اللي فوق كا زائد الاس اللي فوق ال زائد واحد ناقص الفا. دونك الفا غتمشي مع الفا، دونك غيبقى لنا واحد، يعني ان هوموجين دو ديغري 1. دونك الجواب الصحيح هو هذا هوموجين دو ديغري 1 هو بي. بالنسبه للبريفيزيبل هذه ني با بريفيزيبل. علاش؟ باش تكون فونكسيون دو كوب دو كلاس بريفيزيبل ولا اي فونكسيون دو برودكسيون بريفيزيبل خاصها تكون اكور تيرم. دونك اكور تيرم راه لا فونكسيون دو برودكسيون اي بريفيزيبل. شنو هي بريفيزيبل؟ يعني اون بو بريفيزيوني ولا ممكن ان نتوقعوا la quantité produite, c'est à court terme, ولكن à long terme n'est pas prévisible. Donc la fonction de production كتكون prévisible à court terme ماشي à long terme، ولكن هاد la fonction اللي عطاتنا راه fonction de long terme. علاش؟ لان k و l ce sont deux variables، جوج variables. لان باش تكون fonction de court terme خاصك تكتب لك بحال هكا. لو كان كتبت لينا بحال هكا f لي k بار l بحال هكا غادي يعني ان كا كونستون، هذا ديال الكور تيرم. دونك غادي نديرو بريفيزيبل، ولكن ما دايرش دابا بريفيزيبل. غنديرو الجواب الصحيح هو بي، ان فونكسيون هوموجين دو دوغري 1. كيستيون 2 بور سيت فونكسيون نيت نفسها. دونك هنايا حسبوا التي ام اس ديالها. دونك بالنسبه لهاد الفونكسيون دو كوب دو كلاس نفس الفونكسيون كوب دو كلاس معروف ان التي ام اس كما قلت لكم من قبل تي ام اس تكنيك ال كا شنو كيساوي؟ هو الاس اللي فوق ال واحد ناقص الفا كنضربو في ك مقسومه على الفا في ال على الاس اللي فوقها. دونك هذا هو لو تي ام اس. هذا ما يمكنش انه تموديفيه، هذا امبوسيبل باش تموديفيه. دونك هذا هو التي ام اس، يعني ان خطا. دونك بالنسبه للالاستيسيتي دوكا هذه الاستيسيتي دوكا. دونك الالاستيسيتي دوكا بارابور دوكا هي شنو هو؟ داك الاس اللي فوقها هي الفا، و الاستيسيتي دوكا بارابور ا ال هي الاس اللي فوق ال هي واحد ناقص الفا. دونك هادو هما الجوج. هنايا كتبان لنا واحد ناقص الفا خطا، ولكن هنايا كتبان لنا الفا قلباتهم، دونك تادو خطا. وبالنسبه لهادي ال اف بريم لي ال زائد ك اف بريم دو ك كتساوي جوج ك الفا ال واحد ناقص الفا. نتاكدوا منها، قال لك ال في اف بريم وك اف بريم. دونك غنشدو ال غنضربوها في الاشتقاق ديال لا فونكسيون بارابور ا ال. شنو هو الاشتقاق ديالها بارابور ا ال؟ الاشتقاق ديالها هذه ثابته كتبقى هي ا، هذه هي ك اس الفا غادي تبقى، وهذه هي واحد ناقص الفا في ال واحد ناقص الفا ناقص واحد تبقى لي ناقص الفا. دونك زائد ك ديال ك هي ك نفس الشيء نشتقوا بدالة ك هي ا الفا في ك اس الفا ناقص واحد، وهنايا غتبقى لنا هاد ال واحد ناقص الفا. هذه هي هنايا ال نشدوها مع ال، هذا راه هي واحد مع هذه، يعني كنديرو الزائد. دونك ال واحد ناقص الفا في ا
ك أس ألفا واحد ناقص ألفا. شوفوا ديال ك مع ك، دونك هنا ك واحد زائد، دونك واحد زائد واحد نمشي مع واحد، يبقى لنا ك أس ألفا ألفا ال أس واحد ناقص هادي ناقص ألفا، واحد ناقص ألفا. دونك هنا نعملو بأ هي واحد ناقص ألفا زائد ك أس ألفا، دونك زائد، دونك المهم عفوا غادي نعملو، قلنا كنعملو. دونك هنا عندنا هادي، دونك عندنا هنا ك ألفا واحد ناقص ألفا زائد ك أس ألفا، دونك هنايا ك أس ألفا هادي ألفا ال أس واحد ناقص ألفا. دونك هادي تخدموها بزاف، المهم تنشروا هادي مع هادي اكسيتيرا، في الاخير عادي ما تجيش يخرج لكم داكشي. دونك راه ما خرجش لينا بانها كتساوي 2 ك الفا واحد ناقص الفا، ما غاديش. دونك الجواب الصحيح هو او. غتمشيو دابا لي غري ديال لي ريبونس غديروا او في هاد الريبونس هذا، في هاد الكيستيون هذا. دابا الكيستيون 3 اكور تيرم l'équilibre de producteur est atteint. معروف ان accord terme le producteur, donc l'équilibre de producteur est atteint lorsque la productivité totale est maximum. امتى كتكون la productivité totale maximum؟ lorsque la productivité marginale nulle كتكون nulle. la productivité marginale كتكون يعني lorsque les rendements sont nuls. يعني الجواب الصحيح هو دي، هذا هو. voyez que chez la bonne proposition نكيشيو على les bonnes propositions. donc un isoku représente l'ensemble des combinaisons d'O, K et L qui procurent le même niveau de production. Donc l'isoco représente l'ensemble des combinaisons. L'isoco, un isoco, je ne isoco. Isoco, c'est la droite du budget de producteur. L'isoco représente l'ensemble des combinaisons d'O, K et L qui procurent le même niveau de production. Non, c'est خطأ. لأن ليزوكو لو كان كتب لك ليزوكون ليزوكون راه هو اللي كتعطي البروديكتور نفس النيفو دو برودكسيون. اما ليزوكو هو لونسومبل دي كومبينيزون دو كا اي ال كي ايبويز لانتيغراليتي دو بيدجي دو بروديكتور. يعني خطا. ب la productivité marginale de travail représente le rendement de chaque travailleur supplémentaire. هذه صحيحه. à court terme les rendements de travail sont toujours croissants. à court terme كيفاش لو روندمون دو ترافاي سون توجور كرواسون؟ لو روندمون دو ترافاي هو لا برودكتيفيتي مارجينال. واش لا برودكتيفيتي مارجينال كرواسون؟ نو. لا برودكتيفيتي مارجينال مرة كتكون كرواسون، مرة كتكون بوزيتيف، مرة كتكون يعني كتغير، يعني خطا. ا كور تيرم لا برودكتيفيتي مارجينال دو كا يونيل. دونك الجواب الصحيح هو بي. دونك عندنا هذا الرسم هذا. كونسيديرون لي كورب دو كو مويان اي كو مارجينال سويفونت. كو مويان اي كو مارجينال سويفونت. دونك سي le coût marginal est supérieur au coût moyen, l'entreprise réalise une perte. Et là, quand le coût marginal كبر من le coût moyen, واش l'entreprise réalise une perte? Non, ماشي dépend. بالعكس ملي كيكون لو كو مارجينال كبر من لو كو مويان راه كنكونوا في لا دونك انا في هذا لو كا كنكونوا في لا فونكسيون دو لوفر. حيت لا فونكسيون دو لوفر هي لا بارتي كروسونت من لو كو مارجينال. si le coût marginal est inférieur au coût moyen, l'entreprise a intérêt à produire. ماشي بالضروره. L'égalité coût moyen égale coût marginal correspond à un prix maximum. Non. Le prix minimum de l'engrais correspond à la partie ascendante du coût marginal. Non. Donc aucune réponse. On dit le E. C'est le jawab صحيح. دابا هنا سواء la fonction de production FKL 10K أس 1 على 3 L أس 2 على 5 le TMS technique KL. لاحظوا مزيان KL ماشي L KL. le TMS technique KL هو 1 على دونك راه قالت لنا le TMS تكنيك KL اللي هو 1 على لو تي ام اس تكنيك LK، ولا بعباره اخرى هو لا برودكتيفيتي مارجينال هو المقلوب دوكا لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال. نحسبوهم يعني غنشتقوا بدلاله ك. الا اشتقينا بدلاله ك دونك هنايا غنخدموا بلا ميثود اللي وريتكم انا ديما ديال هادي الفا. دونك الاس اللي فوق دونك العكس، الاس اللي فوق كنضربو في ال، يعني غنديرو 1 على 3 ال مقسوم على الاس اللي فوق هذا 2 على 5 في ك. 2 على 5 في ك.
دونك شنو غنديرو هنايا نقلبوهم، يعني غتولي كتساوي دونك غتولي 1 على 3 في 5 على 2، 5 على 2 يعني هي دونك غنحسبوها هادي كتساوي 5 على 6 ال كا، 5 على 6 ال كا هادي تساوي دونك واش كاينه 5 دونك هنا كاينه 6 دونك ما كايناش دونك E. Aucun réponse. Puis d'abord, les questions suivantes. Question numéro 7. Le coût total. عطاتنا واحد لو كو توتال كيساوي ليكواسيون دي زوكو. شنو هو ليكواسيون دي زوكو؟ زوكو هي ديما كا كتساوي ناقص بي دو ال على بي دو كا. بي دو ال هي 10 دونك ناقص 10. بي دو كا شحال بي دو كا؟ هي 3 على 2 دونك 3 على 2. دونك هذه كنضربوها في ال. شنو كنزيدوها؟ كنزيدوها في لو كو توتال. التوتال ما عندهاش القيمه ديالو، كنقسموه على بي دو ال. بي دو كا 3 على 2. دونك الا جينا نبسطوا هذه دونك هاد الجوج غتطلع الفوق، يعني هي دونك 4 خرج لينا ناقص 20 على 3 ناقص 20 على 3 في ال زائد 2 كو توتال على 3. هكا كاينه. واش كاين هنا؟ ما كاينش اختيارات دونك الجواب الصحيح هو او. aucun réponse. Donc, on a voyé cocher les bonnes propositions. Si le TMS technique est le cas, que ça veut dire alors on doit sacrifier 5 unités de L pour 2 unités de khata. Mais qui ça veut dire 5 على 2 شنو كتعني؟ يعني خاصنا نتخلاو على دونك باردون دونك هنايا مزيان راه كاتبه TMS technique KL اش كيعني؟ كيعني كتساوي 5 على 2 يعني خاصنا نتخلاو على 5 لي زونيتي من L pour obtenir 2 unités de K. لأن كتبت لينا KL ماشي LK. KL يعني أن A راه صحيحة. La pente de l'isocon est toujours négative. La pente de l'isocon est toujours négative. هنا في هاد الكيستيون هذا دابا ça dépend علاش؟ ça dépend de la forme ديال la courbe d'isocon. إلا جينا نقولوا la courbe pour les fonctions de courbe de glace راه la pente toujours négative. ولكن إلا جينا par exemple pour le cas ديال par exemple les biens par exemple parfaitement complémentaires دونك هنا ماشي نقولوا نيجاتيف، يعني ça dépend. أنا ما عرفتش بالضبط شنو قررت هاد الأستاذة هادي، واش الأستاذة قررتهم غير الكا ديال لا فونكسيون دو كوب دو غلاس يعني الكا دي سبستيتيابل دونك راه توجور نيجاتيف. ولكن إلا شفنا اوتر فونكسيون دو برودكسيون راه ماشي بالضروره توجور كيكون نيجاتيف، يعني ان بي راه خطا ما صحيحاش. لو تي ام اس تكنيك ال كا هو ديال فارياسيون دو كا لا فارياسيون دو ال نو راه هو موا لو كان دات ليا موا نعتبر صحيحه. ا ليكيليبر لي بون دي لي زوكون اي لي زوكون سون ايغال دونك دي صحيحه. دونك دي صحيحه. هنا راه ماشي توجور نيجاتيف، راه يقدر يكون نيجاتيف يقدر يكون بوزيتيف على حسب، يقدر يكون نيجاتيف يقدر كاع يكون نيل. لا بونط راه ممكن يكون نيل الا ما كانش غابور دو شونج سيرتو في لوكا ديال سميتو لوكا ديال بارفيتمون كومبليمونتير. كنعرفوا ان لوكا دو بارفيتمون كومبليمونتير لو تي ام اس تكنيك كيكون نيل، يعني ان داك لا بونط راه نيل، لا بونط ديال لا فونكسيون كتكون نيل. دونك كيستيون 9 voyez cocher les bonnes propositions. Cocher les bonnes propositions. Sur un marché de monopole, l'équilibre est déterminé par l'égalité coût marginal prix. Donc, هذه خاصة بالمارشي H، هذه خاصة ب H، هذه خاصة بالمارشي de concurrence pure et parfaite، هذه خاصة ب CPP. أما في المارشي مونوبول كيفاش كنديتيرمينيو l'équilibre؟ لو روسيت مارجينال كيساوي لو كو مارجينال. هذه الطريقة باش كنديروها. Loi des rendements marginaux, des rendements factoriels d'équation explique l'équilibre à court terme. Le TMS technique, le long des fonctions de glace est toujours décroissant. Sur un marché parfaitement concurrentiel, la recette moyenne égale la recette marginale. Non, donc la joueuse est B et C. La joueuse est B et C. Donc d'abord, question 10. Soit pour une entreprise dont FKL اللي هو 3 K أس 2 L أس 3 avec le fonction de code تكتب بهذا الشكل هذا. l'équation دي زوكو. l'équation دي زوكو شنو كتساوي l'équation دي زوكو؟
دونك نحسبوا ليكواسيون دو زوكو. قلنا ديما ليكواسيون دو زوكو كنشدو ك كتساوي ناقص بي دو ال على بي دو كا، يعني ناقص 10 على 15 ال زائد 500 على 15. دونك هذه هي ليكواسيون ديال لي زوكو، يعني خطا ماشي هادشي اللي خرج لينا. دونك بالنسبه ليكواسيون دي زوكون، ليكواسيون دي زوكون كيفاش كنجبدو ليكواسيون دي زوكون؟ دونك عندنا هاد لا فونكسيون ك كتساوي 3 ك اس 2 ال اس 3، 3 ك اس 2 ال اس 3. دونك باش نجبدو لا فونكسيون دونك تنجبدو عفوا 3 ك اس 2 ديزولي نراها ك اس 2 3 ك اس 2 ال اس 3. باش نجبدو ليكواسيون ديما كنجبدو ك بدلاله ال، دونك هي ك اس 2 كتساوي ك على 3 ال اس 3. دونك غنحيدو، باش نحيدو هذا نديرو المقلوب ديال الاس، دونك يعني نديرو هنايا ك اس 1 على 2 وهذه 3 ال اس 3 الكل اس 1 على 2، يعني ك اس 1 على 2. دونك هنا 3 اس 1 على 2 وهذه ك اس، هذه 3 مضروب في 1 على 2 هي 3 على 2. دونك هذه هي ليكواسيون دي زوكون. دونك هي هذه ما خرجت لينا، يعني هذه خطا. لو تي ام اس تكنيك ال ك، دابا راه كاتبه ال ك ماشي ك ال، ال ك توجور الفا داك الاس اللي فوق ال اللي هو 3 نضربو في ك ونقسمو الاس اللي فوق ك 2 في ال، هذا هو لو تي ام اس. دونك هذه خطا ما صحيحش، 4 على 9 4 ال على 9. ولكن يمكن طريقه اخرى ممكن تحدد هاد لو تي ام اس تكنيك ابارتيغ دو هذيك ليكواسيون ديال لا كورب بلوك اللي ما يمكنش نجبدها حيت ما عنديش الكيلون هاد لا كونتيتي. ابخي قال لك الاستيسيتي دو كا بارابور ا ال، قلت لكم الاستيسيتي دو كا بارابور ا ال هو داك الاس اللي فوق ال فيها 3، دونك يعني دي صحيحه، ها هي دي صحيحه. دونك جواب صحيح هو دي. دابا لونتربريز ا بور فونكسيون دو برودكتيفيتي موين، عندها هاد لا فونكسيون بور برودكتيفيتي موين كتساوي هكا، دونك اف ال ك. دونك لا فونكسيون دو برودكسيون هي اش. دونك شنو عندنا؟ عندنا ك على ال كتساوي 3 ك اس 1 على 4 ال اس 1 على 2. ياك نكتب هنا عندنا ك على ال كتساوي 3 ك اس 1 على 4 3 ك اس 1 على 4 مضروبه في ال مقسومه هنايا مقسومه على ال اس 1 على 2 مقسومه على ال اس 1 على 2. دونك هكا. دونك حنا بغينا نجبدو هاد لا كونتيتي، يعني هادي شنو كينسى؟ يعني ان هذا فهذا. دونك لا كونتيتي هي نضربوها في ال، يعني 3 ك اس 1 على 4 ال اس 1 على 2 نضربوها في ال. دونك ال مع ال عندهم نفس الاساس ومختلفين في الاس، دونك نديرو الفرق، يعني كتساوي 3 ك اس 1 على 4 اس 1 ناقص 1 على 2، يعني ال اس 1 على 2. دونك هذه هي لا فونكسيون دو برودكسيون 3 ك اس 1 على 4 ال اس 1 على 2 لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك ما كاينش حتى جواب، يعني الجواب الصحيح هو او aucun réponse. Considérons la fonction de production. quantité كتساوي 3 ك اس 1 على 4 ال اس 3 على 4 ولو توتال هذا هو ليكواسيون دو زوكون اي ايغال ليكواسيون دو زوكون كنجبدو ك بدلاله ال. دونك يعني نجبدو من خلال هذه، دونك يعني ان ك اس 1 على 4 تساوي لينا لا كونتيتي على 3 ال 3 على 4. دونك ها هي. دونك حنا عندنا خرجت لنا ك كتساوي 1 على 4 كتساوي لا كونتيتي على 3 ال 3 على 4. دونك هذه كتكافئ نخدموا على هذه كتكافئ لان دونك باش نحيدو هذا نديرو الاس ديال المقلوب، يعني نديرو شنو كتكافئ الاس ديال المقلوب، يعني ك كتساوي كونتيتي اس 4 على 3 اس 4 و ال اس 4 3 على 4 3 على 4 في 4 3 على 4 في 4 هي 12 على 4 12 على 4 هي 3. دونك
هادشي اللي كتساوي. دونك هذه هي النتيجه. شوف واش كاينه في لي ريبونس. دونك ليكواسيون دي زوكون ما كايناش هذه، يعني بصح هو ما كايناش ليكواسيون دو سونتي ديكسبانسيون. لو سونتي ديكسبانسيون كيفاش كنحدد ليكواسيون دو سونتي ديكسبانسيون؟ ليكواسيون دو سونتي ديكسبانسيون توجور كنخدموا بهذه الطريقه. لو تي ام اس تكنيك ال كا كيساوي بي دو ال على بي دو كا. مفهوم؟ هنا عندنا لا فونكسيون دو برودكسيون هي اش، هي 3 كا أس 1 على 4. دونك شنو هو التي ام اس؟ تي ام اس هو داك الأس اللي فوق ال، دونك 3 على 4 تنضربوه في كا على 1 على 4 في ال، لأن نخدم هنا ديما بهذه الطريقة. ها هو ديما ما كيكون عندي فونكسيون ها هكا كا أس مثلا كا أس بيتا ال أس ألفا كيف ما كانت، راه لو تي ام اس تكنيك ال كا. شوفوا راه ال كا هو هاد الأس ألفا كنضربو في كا على بيتا في ال. هذه الطريقه سامبل باش نخدموا بها ديما في لي زيكزام. الا قالت لكم كا ال تقلبوهم كا ال بيتا ال في الفا كا. دونك مفهوم. دونك هنايا عندنا هاد لا فونكسيون قلنا هي لا كونتيتي كتساوي 3 كا أس 1 على 4 ال أس 3 على 4. السؤال هو نجبدو السونتي ديكسبانسيون. دونك حسبنا التي ام اس، لقينا التي ام اس قلنا هو الاس اللي فوق ال، يعني 3 على 4 في كا كنقسمو على 1 على 4 في ال. دونك 1 على 4 كتساوي بي دو ال على بي دو كا. دونك بي دو ال هو 3 بي دو كا 6. دونك 6 على 3، 6 على 3 هي 2. دونك 6 على 3. دونك غنجيو نبسطو هادي. دونك هنا نديرو المقلوب، يعني 4 في 3 هي 12. 12 على 4 كا ال كتساوي 2. يعني أن 4 هنايا هذه هي 3 12 على 4 هي 3. 12 3 كا على ال كتساوي 2. هذه كتكافئ بأن كومبيان، بأن عفوا درت واحد لافوت، راه قلوب بالعكس. دونك هادي 3 على 6 ماشي 6 على 3، لأن ال 3 هادي 6. دونك هي 3 على 6 هي 1 على 2. دونك هنا 1 على 2 دونك كتساوي 1 على 2. يعني أن نضربو، يعني أن 6 هكا كتساوي ال، يعني أن ال كتساوي عفوا أن ك كتساوي ال على 6. دونك هذه هي ليكواسيون دو لا كورب دي زوكون ال على 6. عفوا ماشي لا كورب سونتي ديكسبانسيون ال على 6. دونك ها هو دي ال على 6. دابا نشوفو كيسيون 14. عندنا واحد الكو توتال كيساوي 800. دونك لي كونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي. دابا شنو غنديرو هنايا؟ تري سامبل. حنا حددنا ليكواسيون ديال سونتي ديكسبانسيون، لقينا ان ك كتساوي ال على 6. دونك ديريكتومون غنجيو لو توتال، هذا اللي معطي ليا لو توتال 3 ال زائد 6 بلاصه ك غنديرو 6 ال. ها الكو توتال معطي ليا. دونك عندنا 800 كتساوي 3 ال زائد 6 ك، او بلاصه ك غنديرو ال 6. دونك 6 تمشي مع 6 تبقى ليا 800 كتساوي 1 ال. دونك هي 4 ال. هادشي كيكافئ لينا بان ال ايطوال هي 800 على 4. 800 على 4 هي 200. 800 على 4 هي 200. دونك بالنسبه ل ايطوال كايطوال راه هي ال على 6 هي 200 على 6. 200 على 6 هي 33.33. دونك هذا هو الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو 233.33. نشوف واش كاين في لي ريبونس. دونك ما كايناش، يعني اوكان ريبونس. دابا كيسيون نيميرو 15. Considérons une fonction de production K quantité كتساوي K أس 1 على 2 L أس 3 على 4. لو تي ام اس تكنيك K sur L، راه K sur L. قلت لكم ديما تي ام اس تكنيك ال K راه هو الأس اللي فوق L. إلا كانت الفونكسيون بحال هكا A L أس ألفا K أس بيتا، هذه راه هي ألفا في K على بيتا في L. بالنسبه للعكس لو تي ام اس تكنيك كا ال
هو بيتا ال على الفا ك المقلوب ديالو. دونك هنا عندنا تي ام اس ك ال. ك ال يعني شنو غنديرو؟ غنشدو الاس اللي فوق ك غنضربو في ال، يعني 1 على 2 في ال مقسومه على الاس اللي فوق ال اللي هو 3 على 4 ونضربوه في ك ونجيو نحسبو. يعني هنايا غنديرو الا ضربنا هادي دونك غتكون عندنا دونك هنا 4 سميتو 4 على 6. دونك غتخرج لنا 4 على 6. دونك 4 على 6 ال ك. دونك 4 على 6 هي 2 على 3. دونك 2 ال على 3 ك. دونك هذا هو التي ام اس تكنيك. الجواب الصحيح هو ا. ها هو دونك ريبونس هي ا. دابا كيسيون 16. Si P de L égale à 10 et P de K égale à 2, l'équation de santé d'expansion est. Donc santé d'expansion راه قلنا ديما كنشدو تي ام اس كيساوي بي دو ال بي دو. تي ام اس راه حسبته هو 2 ال على 3 ك. ها هو يعني شنو كيساوي، ولكن عفوا هاد التي ام اس اللي حسبت راه ديال اش؟ راه ديال سميتو ك ال. اما بالنسبه للسونتي ديكسبونسيون كنخدمو ب ال ك. باش كنخدمو ب ال ك يعني نقلب هادو، يعني التي ام اس ال ك راه هو 3 ك على 2 ال. شنو خاصو يساوي؟ خاصو يساوي بي دو ال على بي دو ك، يعني 2 على 10. 2 على 10 هي 5. دونك يعني ان نديرو هادي يعني 3 ك كتساوي 10 ال. دونك ك كتساوي 10 على 3 ال. دونك هادي هي هذا هو سونتي ديكسبانسيون. دونك واش كاين في لي ريبونس؟ ما كاينش، يعني او اوكان ريبونس. دابا كيسيون نيميرو 17. كونسيديرون واحد الفونكسيون دو كو توتال. المهم تابع معايا مزيان في هاد الكيسيون هذا. دونك عندنا واحد الكونتيتي كتساوي ك أس 2 ال، وعطاونا الكو توتال كتساوي 10 ال زائد 20 ك. السؤال إلا كانت ك كتساوي 12 شنو هي لا فونكسيون دو كو توتال و فونكسيون دو كو مارجينال. دونك هنا التمارين كيفاش كنخدمو؟ التمارين تعطيكم الطريقه باش كنخدمو بها. دونك هنا كيفاش غنخدمو الطريقه باش كنديرو هذا اكور تيرم. اكور تيرم عطاونا ك شحال كتساوي؟ اكور تيرم عطاونا لا فالور ديال ك. دونك ك كتكون كونستون اكور تيرم. دونك الطريقه باش كنديرو كيفاش كنجاوبو؟ اول حاجه كنخدمو بالكونت كنحدو ليكواسيون ديال سونتي ديكسبونسيون. كنحدو ليكواسيون ديال سونتي ديكسبونسيون اللي قلنا فيها كيكون لو تي ام اس تكنيك ال ك كيساوي بي دو ال على بي دو ك. مفهوم؟ دونك لو تي ام اس تي كنخدمو بديك الطريقه اللي قلت لكم الفا ال الفا ك في بيتا ال. دونك الاس اللي فوق ال هو 1 يعني كنضربو في ك، والفوس اللي في ك هو 2 في ال كيساوي بي دو ال على بي دو ك 10 على 2 يعني 1 على 10 على 20 1 على 2 10 على 20 1 على 2. دونك هادشي كيعني دونك يعني ان 2 ك كتساوي 2 ال. 2 ك كتساوي 2 ال. دونك غنختازلو بجوج كتعطينا ان ك كتساوي ال. دونك هذا هو السونتي ديكسبونسيون. مفهوم؟ كنجيو دابا هذا نعوضو في لا فونكسيون دو برودكسيون. عندنا لا فونكسيون دو برودكسيون ك كتساوي ك اس 2. دونك بلاصه ك غندير ال، بلاصه هاد ك غندير ال. دونك يعني ال اس 2 في ال. دونك يعني ان امبليك كتكافئ بان ك كتساوي ال اس 3. حنا بغينا ال بدلاله ك. دونك يعني ان ال راه كتساوي ك أس 1 على 3. مفهوم؟ دونك دابا شنو غنديرو؟ دابا نجيو لفونكسيون دو كو توتال اللي هي 10 في ال. دابا بلاصه ال غندير كونتيتي أس 1 على 3. 10 كونتيتي أس 1 على 3 زائد 20 في ك راه عطاتني تتساوي 12. دونك 20 في 12 20 في 12 هي 240. دونك هذه هي لا فونكسيون دو كو توتال. هذه هي كو توتال. الكو مارجينال باش تحسب الكو مارجينال نشتق هذا اشتقاق، يعني 1 على 3 في 10 هي 10 على 3 كونتيتي أس. دونك 1 على 3 ناقص 1 وهي ناقص 2 على 3. دونك هذا كتمشي زيرو حيت تشتق تمشي. دونك هذا الفونكسيون ديال كو مارجينال. دونك نشوفوا واش كاين الكو توتال. الكو توتال ما كاين حتى شي حاجه من داكشي اللي لقينا 10 ك أس 1 على 3، ولكن الكو مارجينال داكشي اللي لقيناه لقينا في المارجينال 10 على 3 كونتيتي أس ناقص 2 على 3. دونك الجواب الصحيح هو دي. دونك هذا هو لا بون ريبونس. لا بون ريبونس هي دي. La bonne réponse est D. Donc, question 18.
سي لو كو توتال لي فاكتور دو برودكسيون كي ماكسيميز لو. دونك هذا الكو توتال شنو كاين؟ الا كان الكو توتال كنخدموا عادي بحال اللي موالفين ديما لا ميثود تي ام اس. دونك حنا حددنا ليكواسيون دي زوكون هادي كتساوي ال ديجا حددتها. دونك غنجي نعوضوها في الكو توتال. دونك عندنا الكو توتال 900 كتساوي 10 ال زائد 20 10 ال زائد 20 ك. حنا عندنا ك كتساوي ال يعني نيت ال يعني 900 كتساوي 30 ال. يعني ان ال اطوال هي 930 930 هي نيت 30. وحنا عندنا ك كتساوي ال ها هي يعني تا ك كتساوي تا اطوال كتساوي 30. دونك الجواب الصحيح هو 30 30 30 30 هي السي. Question 19. Dans ce cas, si on multiplie K et L par 2, la quantité maximale varie, moins que proportionnellement, plus que correspondant au C premier reste constant. Donc, هنايا خاصنا نحددوا الروندمون ديشيل. الروندمون ديشيل توجور هو الاس اللي فوق ك زائد الاس اللي فوق ال. يعني هو 2 زائد 1 شنو كتساوي؟ كتساوي 3. اش كيعني هذا؟ كيعني ان الروندمون ديشيل كرواسون. دونك الروندمون ديشيل كرواسون شنو كيعني؟ كاين ان لا برودكسيون augmente proportionnellement plus que les quantités de facteurs de production. هادشي اللي كتعني. الجواب الصحيح هو بي. لو كان باغ اكزومبل لقينا واحد مجموع ديال هادو واحد غنقولوا اوسي بروبورسيونيل نفس البروبورسيون. الا لقينا اقل من واحد غنقولوا موان كو بروبورسيونمون. مفهوم؟ دابا الكيستيون 20 عندنا هاد الطابلو هذا. Si sur un marché de monopole, les coûts moyens d'une entreprise donnée se présentent comme suit. ها هو عندنا sur ce marché la fonction de la demande هذه inverse كتساوي ناقص 6 كي زائد 80. l'équilibre de producteur est donné par شنو هو الكونديسيون ديال l'équilibre producteur pour le marché de monopole؟ هو الغوسيت مارجينال خاصها تساوي الكو مارجينال. يعني خاصنا نديرو الطابلو نحسبوا الكو مارجينال ونحسبوا الغوسيت مارجينال ونشوفوا امتى كيتحقق l'équilibre. دونك مفهوم. شنو غنديرو؟ غنحسبوا اول حاجه الكو توتال. الطابلو هذا نحسبوا ليه الكو توتال ديالو. الكو توتال 3 4 5 عندنا 5. دونك لو كو توتال. الكو توتال شنو هو؟ هذا راه مارشي دو مونوبول. المارشي دو مونوبول ما عندهمش داكشي لي كو فيكس و فاريابل اكسيتيرا. مارشي دو مونوبول. دونك كنعرفوا بان لو كو مويان شنو كيساوي الكو مويان؟ هو الكو توتال على لا كونتيتي. دونك يعني ان الكو توتال هو لو كو مويان في لا كونتيتي. يعني الكو مويان يعني 60 في 1 60 جوج 42 اللي هي 84 3 في 32 هي 96 4 في 32 اللي هي 128 5 في 5 هي 25. دونك حسبنا الكو توتال. دابا ممكن نحسب لو كو مارجينال. لو كو مارجينال في الاول ما كاين والو. 84 ناقص 60 هي 24 96 ناقص 84 هي 12 128 ناقص 96 هي 32 25 ناقص هذه ناقص 103. باش نحسبوا دابا باش نحسبوا الغوسيت مارجينال خاصنا ضروري نحسبوا لو غوسيت موين. لو غوسيت عفوا لو غوسيت توتال. نحسبوا لو غوسيت توتال ومن لو غوسيت توتال غنحدوا لو غوسيت مارجينال. دونك الغوسيت توتال شنو هو؟ لو غوسيت توتال في المونوبول مارشي دو مونوبول هي الفونكسيون دو لا دوموند انفيرس يعني بي كنضربها في كي. دونك يعني الغوسيت توتال هو دونك بي هو ناقص 6 كي. دونك ناقص 6 كي كنضربها في كونتيتي يعني ناقص 6 كي او كاري زائد 80 او كاري. دونك هنا كنجيو نعوضوها هما لي كونتيتي. بوغ كونتيتي واحد نعوضو واحد نحسبو. إلا حسبنا الغوسيت توتال غتخرج لينا 74. إلا جبناها بوغ دو لا ميم شوز نعوضو بدو غتخرج لينا 136. إلا حسبناها بوغ 3 نعوضو هنا 3 نحسبو غتخرج لينا 50. بوغ 4 لا ميم شوز نعوضو هنا ب 4 4 أس 4 وهادي 4 دونك غتخرج لينا 38. أوسي نعوضو هنا ب 5. إلا عوضنا ب 5 غتخرج ليا 26. دونك الغوسيت مارجينال هي لا فارياسيون ديال الغوسيت توتال فارياسيون. دونك 136 ناقص 74 اللي هي 62.
دونك عفوا هي 8 هي 62 وي 50 ناقص 136 هي دونك المهم ديزولي راه درت لنا فوت دو كالكيل هادو فوت دو كالكيل ديزولي. المهم بالنسبه لهادي هي 186 هنايا تكون 224 حيت كنا 224 اي اس سي دونك الى عوضنا هنا ب 5 غتخرج لينا 250. دونك قلنا الغوسيت مارجينال هي لا فارياسيون 136 ناقص 174 62 186 ناقص 36 هي 50 224 ناقص 186 هي 38 اونفان 250 ناقص 224 هي 26. دونك غنشوفوا امتى لو غوسيت مارجينال كيساوي الكوم مارجينال، امتى كيتساواو ما كاينش حتى شي كا كيتساووا فيها، يعني ما كاين حتى شي حاجه. دونك يعني اوكان ريبونس هي جوست او، يعني حتى شي جواب من هذا ما صحيح. او هو بون ريبونس. نتمنى انكم استفدتوا من هذه ليكسبليكاسيون. المهم قبل اش كتلاحظوا شحال من او عندنا، حسبوا شحال من او. دونك عندنا ها واحد ها جوج ها ثلاثه ها ربعه ها خمسه ها سته ها سبعه ها ثمانيه ها تسعود. 9 ديال لي او في ليكزامان كامل، 9 ديال لي او، يعني 9 لي كيسيون فيهم اوكان ريبونس. نتمنى انكم استفدتوا. كان معكم الاستاذ كريم ايكونومي.